السلام عليكم. اليوم ان شاء الله عندنا درس جديد اللي هو لي فيغور دو ستيل. دونك هذا الدرس مهم بزاف، كنحتاجوه سواء في الجهوي ولا باك حر. المهم ديما كتلقى سؤال في الامتحان تيتطرح غوليف مثلا او بيان غوليف مثلا لا فيغور دو ستيل utilisé par exemple dans cette phrase. يقول لك تعطيك واحد الفراز يقول لك اش من فيغور دو ستيل اللي فيها. نبداو على بركة. دونك غنبداو بلي فيغور دانالوجي اللي هما ادوات المقارنه والتشبيه. واول فيغور غنبداو بها هي لا كومباريزون، المقارنه. دونك في المقارنه بين جوج حوايج وكنستعملوا واحد الاداه ديال المقارنه. ناخذ المثال الاول: نبيل فور كوم الليون. نبيل قوي مثل الاسد. دونك قارنا بين نبيل والاسد فاش؟ في لا فورس، في القوه. دونك استعملنا واحد لوتي دو كومباريزون. كوم غير تشوف كوم في الجمله عرف بلي سي لا كومباريزون. ناخذ مثال اخر: il avait des cheveux noirs comme la nuit. عنده شعر كحل بحال الليل. دونك قارنا شعر الكحل بالليل، دونك كيتشابهوا في السواد، سون نوار. دونك عندنا حتى هنا عندنا كوم. مثال اخر: la voiture est plus rapide que la moto. السيارة أكثر سرعة من الدراجة. دونك استعملنا هنا plus que. دونك plus que ou bien plus que il exprime la supériorité. هي هذا أكبر من هذا في واحد الصفة اللي هي la rapidité. plus que. دونك هادي إلا شفتيها في الجملة عرف بلي سي لا كومباريزون. وهاد لا كومباريزون كنستعملوها إلا كان واحد كبر من واحد آخر في واحد الحاجة، كتسمى لا سوبيريوريتي. مثال آخر: لا موتو. نفس الجملة لا موتو، غير قلبنا دابا لا موتو، بدينا بلا موتو. لا موتو est moins rapide que la voiture. هنا الدراجة أقل سرعة من السيارة. هاد العلاقة كتسمى العلاقة ديال لانفيريوريتي. هذا قل من هذا في السرعة، كتسمى لانفيريوريتي. أحمد est aussi intelligent que Rachid. أحمد عنده نفس الذكاء ديال رشيد. دونك هنا عندنا العلاقة ديال ليغاليتي، التساوي، بحال رشيد بحال أحمد في الانتيليجونس. دونك استعملنا أوسي كو. إلا شفتي أوسي كو عرف بلي سي اون كومباريزون. وإلا قال لك اش من كومباريزون ديال ليغاليتي، ديال شي حاجة متساويين في واحد. ندوزو دوزيام فيغور ديال لانالوجي اللي هي لا ميتافور. لا ميتافور تقريبا بحال لا كومباريزون، غير هنا ما تيكونش عندنا داك لوتي دو كومباريزون، ما تلقاوش ديك كوم. المثال الاول: نبيل ايطاليان. نبيل اسد. نبيل اسد. دونك قارنا نبيل بالاسد وما عندناش واحد لوتي دو كومباريزون. دوزيام اكزومبل: باغ اكزومبل فدوى est un ange. فدوى هي ملاك. فدوى ملاك. دونك ما عندناش لوتي دو كومباريزون. بحال قلتي سي اون كومباريزون ديريكت بلا اوتي دو كومباريزون. ندوزو لا بيرسونيفيكاسيون. دونك لا بيرسونيفيكاسيون ساهله حتى هي تناخذ واحد القيمه ديال الانسان وتنعطيوها لواحد الجماد. داكوغ. مثلا: لي جاردان دورمي اونكور. الجردة باقا ناعسة. داكوغ. دونك دورمي شكون اللي تينعس؟ سواء انسان سواء حيوان. دونك هنا عطيناها للجردة. الجردة عطيناها صفة مثلا ديال النعاس. الجردة ميمكنش تنعس. مثال آخر: لو سوار بلور. المساء يبكي. شكون اللي يبكي؟ الإنسان مثلا اللي تيبكي. ما يمكنش نقولوا المساء يبكي. دونك هذه كتسمى لا بيرسونيفيكاسيون. عطينا واحد لا كاليتي هيومان، واحد لا كاليتي ديال البشر، عطيناها شي حاجه مثلا بحال لو سوار لو جاردان، شي حاجه شي جمال. ولا لو سوليي سوري. الشمس كتضحك. ندوزو لاليغوري. دونك l'allégorie. On a la définition. L'allégorie, c'est décrire une idée
abstraite en utilisant une image concrète. يعني كنحولوا واحد الفكرة، فكرة abstraite، شي حاجة abstraite غير ملموسة، مثلا غير ملموسة، تنحولوها لفكرة ملموسة، شي حاجة تنعيشوها في الحياة اليومية ديالنا، ملموسة، شي حاجة ملموسة. مثلا تنسمعوا بلا ليبرتي، الحرية، هي فكرة تنآمنوا بها وتنعيشها ولكن غير ملموسة. وباش تنمثلوا الحرية تنمثلوها مثلا بالحمامة البيضاء. لا جوستيس، العدالة، حتى هي فكرة تنآمنوا بها وتنعيشها، وباش تنمثلوها بالميزان. دونك هنا واحد ليدي، واحد الفكرة غير ملموسة حولناها فكرة ملموسة. دونك الميزان تيمثل العدالة، هذه هي لا ليبرتي. لونتيتيز، داكوغ، بحالها، غير واش كاين الفرق؟ قلنا هنايا في لونتيتيز تتكون عندك الموطيد ديالها باقي، هنا في لوكسيمور تيكونوا ملاصقين وحده حدا الاخرى. مثلا هنا هاد ليكزومبل، ان كري سيلونسيو، صرخة صامتة. دونك عندنا كري هو صرخة، ميمكنش تكون صامتة. دونك عندنا جوج ديال لي نوسيون اوبوزي، جوج ديال الحوايج متضادين. الجملة الثانية، اون اوبسكور كلارتي، واحد الظلام مضيء. بحال كتي عندك الظلام والضوء، جوج حوايج متضادين ولكن عندنا في نفس الجملة. امور فيفون، واحد الميت حي، بحال كتي ميت حي. جيتي امور فيفون، مثلا كنت ميت حي. دونك جوج كلمات متضادين، حدا الأخرى، هذه هي l'oxymore. Donc on arrive à la fin de cette présentation. Merci pour votre attention. Si vous n'avez pas compris, par exemple هادشي اللي درنا ما فهمتيش شي حاجة، كتب لي كومونتير. ومازال ان شاء الله غادي ندير فيديو اخر نكملوا لي فيغور دو ستيل اللي بقاو لينا، حيت باقيين الاخرين باقيين كثار شويه. قلت في هذا الفيديو ندير غير لي فيغور ديال لانالوجي ولي فيغور دوبوزيسيون، نحاولوا نفهموا هادو بعدا، من بعد ندوزو ان شاء الله. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، وخليو لينا شي كومونتير باش نزيدو نكملو في هادشي ان شاء الله. وبالنسبه للدروس صحاب البكحور جهوي، تخوازيام اني كولاج، الثامنه السابعه، اللي بغى شي درس ما فهمش شي حاجه يكتبها ليا في كومونتير ندير عليها فيديو. ميرسي بور فوتر اتونسيون.